السلام عليكم حبايب قلب، شلونكم؟ شخباركم؟ انا بنتكم خير. رجعنا لكم حبايب قلب، رجعت لكم بطريقة شلون تخفون تطبيقات وتقفلون التطبيقات. ندخل على الضبط وندخل على كلمات المرور والمقاييس الحيوية بالجهاز او كلمات المرور، تضغط عليها كلمات المرور الخصوصية، نضغط عليها. الخيار ثاني واحد، ننتظره على ما شوي يفتح عندنا، وتنزل هنا عندنا خيارين اثنين: قفل تطبيقات واخفاء تطبيقات. احنا هسه نختار نقفل تطبيق ونخفي تطبيق. هنا بعد ما دخلنا على قفل تطبيقات، نختار هذا عندنا استوديو يوتيوب، بس نضغط على هاي العلامة تصير خضراء عندنا، هسه قفل التطبيق. هنا نرجع على اخفاء التطبيقات، نختار كذلك هم استوديو يوتيوب، نضغط بس على هاي نفعلها تصير خضراء، هاي راح يختفي عندنا هسه التطبيق. بس هنا نخلي كلمة المرور، لازم كلمة مرور 4 يقلك، ولازم تبدأ بفاصل هاي الشباك وتنتهي بشباك. فاحنا نخليها هسه نبدي بشباك ونعطي 4 اصفار وننهي بشباك، وهذا صار عندنا هسه الرمز. بس ما تشوفون حبايب قلبي، هسه نطلع نشوف بالفعل هذا البرنامج اختفى. طبعا هسه تشوفون هنا حبايب قلبي ماكو اي تطبيق لاستوديو يوتيوب بالواجهة مال اندرويد. فهسه ايش راح نسوي؟ راح نرجع للضبط، ونفس ما تشوفون حبايب قلبي هنا ماكو اي تطبيق لاستوديو يوتيوب. نرجع للضبط، نفس الشي على الضبط وعلى كلمة مرور، على كلمة المرور الخصوصية نضغط عليها هاي، ننتظر شوية يفتح التطبيق. هنا عندنا ندخل على قفل التطبيقات، اخفاء التطبيقات، نعطي هذا نفس هاي العلامة، بس نضغط عليها بعد هسه عندنا راح يظهر عندنا التطبيق. وهنا ما تشوفون حبايب قلبي هسه وين التطبيق؟ وين ندور عليه، ننتظر شوية. هذا هو استوديو يوتيوب، ما تشوفون هذا هو موجود استوديو يوتيوب حبايب قلبي، هذا استوديو يوتيوب. بس أو نضغط هنا بالبحث عن التطبيقات المحلية، بس تكتب استوديو يوتيوب، شوفوا هذا هو موجود، بس أنا ما ركزت بيه. هذا استوديو يوتيوب، نفس ما تشوفون حبايب قلبي فتح عندنا أو ظهر عندنا التطبيق، راح ينفتح حبايب قلبي. بس هاي على هاي هسه الشاشة السوداء يطلع لك رمز سري، هذا الرمز السري انت تدخله وينفتح عندنا. راح هسه شنو نلغي الرمز السري مال الإخفاء على مود ندخل للتطبيق بكل سهولة وأريحية. فنرجع نفس الطريقة، نعطيها مال إخفاء التطبيقات، بس نضغط على هاي المستطيل، بس نضغط عليها هاي بعد راح يفتح عندنا التطبيق بكل سهولة بدون رمز سري. حبايب قلبي شوف بدون رمز سري فتح عندنا التطبيق. هنا شباب حبايب قلبي خلصنا القناة، تنسون لايك، اشتراك بالقناة حقكم. هاي.